السلام عليكم ورحمة الله، كيف الحال؟ اليوم راح نتكلم عن تشبيك كمبيوتر الموتك الام 84 اوكي على ماكينة الوينيوزي اللي هي ماكينة اللكزس ال 400 اوكي القديمة اللي هي الديل كوات. يكون جزئين الفيديو هذا. فالجزء الاول راح تكون مقدمة عن الماكينة والكمبيوتر، وراح نتكلم عن حساسين اللي هم الكرنك والكام، والجزء الثاني من الفيديو ان شاء الله راح نتكلم عن باقي الحساسات مع البخاخات والكويلات والشغلات هذه. وراح نختم الجزء الثاني ان شاء الله بكيف تشبك ال 12 فولت والجران حق الكمبيوتر نفسه. خلونا نبدي. حبدي اوكي بمواصفات كمبيوتر الموتك هذا المخطط، ويسهل علينا التعامل او الشرح. اوكي، اول شيء راح نبدي بالبنزين وبالشرارة. البنزين في يقدر يشغل لك 8 انجكترات بنظام المتتالي اللي هو اللي يسمونه السيكونشال. اوكي، اما الشرارة او الاجنيشن في بس 6. اوكي، فيشغل لك 6 بنظام التتالي اوكي او السيكونشال. فمثلا في حالة شغلت 8 سلندر بتستخدم بس 4 من ذلين حق تشغل كل كويلين مع بعض. اوكي، اللي بعد كذا راح نتكلم عن الاشارة. الكمبيوتر يستقبل اشارتين، اشارة كرنك واشارة كام. اوكي، اللي هو عندك الرفرنس وعندك السينك، هذه اشارة الكام. بعد كذا في عندك الحساسات الثانية اللي تحتاجها حق مثلا اللي يسمونه ريس الصباح، او حق لما تسخن السيارة والشغلات هذه، والشغلات اللي تعتمد على درجة الحرارة او على مستوى مثلا ارتفاع عن البحر او شيء زي كذا. فمثلا عندك حساس دعسة البنزين، هذا واحد. عندك حساس ضغط الهواء، هذا اثنين. وعندك حساس حرارة الهواء اللي داخل الماكينة، وعندك حساس حرارة الماء، وعندك حتى حساس الاكسجين. الكمبيوتر لما 84 من مواصفاته انه يكون فيه مشغل حساس الاكسجين اوريدي منه فيه. اللي يعرفون في الشغلات هذه بيقول لك ان عاده تحتاج جهاز خارجي. اوكي، مثلا زي شركه AEM عندهم جهاز وحساس خارجي حق اللي هو حساس الاكسجين. وبعد كده عندك شغلات سويشات مثلا اضافيه، يعني يعتمد حق تشغل الشغلات الاساسيه. هذه الشغلات الرئيسيه اللي راح تحتاجها، اما الشغلات الاضافيه هذه ما تحتاجها كلها. اللي هو المداخل حق اللي هو اشارات ديجيتال يسمونهم ولا رقميه. معظم السيارات الستاندرد العاديه ما تحتاجها. اوكي، الا اذا كنت مثلا انت سياره ريس او سياره شغلات ممكن تحتاجها. زي هني مثلا تقدر تتحكم في ريليهات مثلا زي طرمبة البنزين، ماطور الماي اذا مثلا نبدل طرمبة الماي بطرمبة كهربائيه. ان شاء الله راح نتكلم عن الشغلات هذه حبه حبه، وراح يعني نتقدم شوي شوي الين ما نكمل التشبيكه كامله. مثل ما تعرفون ماكينة الوينيوزي فيها ديلكو وين. اوكي، معروفة في الوجه فيه ديلكو يمين وديلكو يسار، حق جهة اليمين وحق جهة اليسار. اوكي، فهذا لانهم الديلكوات. وفي نفس الديلكو يجي فيهم اللي هو حساس الكام. اوكي، حتى مكتوب هنا كام بوزيشن سنسر. الشغلات الرئيسية اللي لازم تعرفها ان هذه ما هي كويلات. اوكي، ما هي كويلات منفصلة حق كل سلندر، هي ديلكو. فراح تتحكم مثلا في الشرارة حق ديلكوين بس، ما راح تتحكم في الشرارة حق كل الكويلات او حق كل السلندرات. بعد كذا عندنا الحساس الكرنك اللي هو يسمونه انجن سبيد سنسر. بعد كذا عندنا اللي هم البخاخات. اوكي، هم 8 بخاخات طبعا مشبكين بطريقة اللي يسمونها باتش فاير. فهذا غطينا هنا الحساسة البخاخات. اوكي، وبعدين الديلكوات، وعندك منظمات الشرارة اللي هم يسمونهم الاجنايترز. وبعد كذا عندك منظم الار بي ام اللي يرفع وينزل الار بي ام اللي يسمونه اياك ولا اي سي اس. بعد كذا حساس اللي هو دعسة البنزين يسمونه ثروتل بوزيشن سنسر. اوكي، ماكينة اللكزس فيها 2 بس احنا طبعا راح نستخدم واحد، ما نحتاج 2. وبعدين عندك حتى اللي هو الماف ولا الماس يسمونه، هي تعتمد على الماف حق تتحدد مثلا كمية البنزين اللي داخل الماكينة. فهذه هي الشغلات العامة اللي نحتاج نعرفها. هي ماكينة بسيطة جدا، ما هي معقدة ابدا، ما فيها فيتك ولا فيها شغلات مبالغ فيها او زيادة كذا حق تعقد تشبيكها او شيء زي كذا. مثل ما قلت لكم راح نبدي بحساسات الكرنك او الحساسات الكرنك والكام. اوكي، حساسات الكرنك والكام حق ماكينة الوينيوزي بسيطة جدا في تشبيكها. فيه وايرين بس، واير اشارة بيكون وواير بيكون جران. نوع حساس الكرنك او الكام حق الوينيوزي يسمونه ريلكتر. اوكي، الريلكتر الاشارة اللي يصدرها منه فيه، ما يحتاج مثلا 8 فولت او باور حق يعطيك اشارة مثل له الحساسات الثانية اللي يسمونها
الاوبتيكال ولا يسمونها الهول افكت او شيء زي كذا. اوكي، فلما ترجع الى الضفيره بتلاحظ هني مكتوب عندك جهه بيكون فيها سينك، السينك اللي هو B2 هذه الاشاره مثلا، والرف مثلا B1 هذه الاشاره. اوكي، في حاله الكرنك سيجنال، اوكي، سنسر سيجنال رقم 1، اوكي، رقم لونه احمر هو، ترجع الى الضفيره وتشبكه على الرفرنس، على كلمه الرف او الB1 اللي هو البن رقم B1. اوكي، هذا حق اشاره الكرنك. الجهه الثانيه من الحساس جران او اشاره جران يسمونها، خاصه بالكمبيوتر، هذه ما تشبكها خارجيه، لا تشبكها على الجران حق الكمبيوتر. ترجع الى نفس الضفيره هذه، تشوف هني 0 فولت انجن، هذا الجران. اوكي، هذا جران خاص حق الحساسات اللي تحتاج جران من الماكينه. هذه الحساسات لان حساسه بزياده لاي تغير في الفولتج حقها، فلازم الجران حقها يكون ستيبل، اوكي، ويكون مستقر، فتعتمد على جران متحكم في الكمبيوتر، فتشبكه على بن B16. بعد كذا اوكي، هذا شبكنا حساس الكرنك. الحين حساس الكام. حساس الكام يتشبك بنفس الطريقه تماما. جهه راح يروح الى B16 زي ما شفنا من شوي، اوكي، والجهه الثانيه اللي هي الاشاره اللي هو رقم 1 يروح الى زي ما قلنا من شوي السينك اللي هو الكام، يروح الى اللي هو البن B2. كذا خلصنا الجزء الاول من الفيديو. اوكي، ان شاء الله الجزء الثاني من الفيديو راح يتكلم عن تشبيك باقي الحساسات اللي تحتاجها حق تشغل ماكينه الوينيوزي على الموتك الM84، ونختم ان شاء الله بتشبيك الباور اللي هو 12 فولت والجران حق الكمبيوتر. اشوفكم في الجزء الثاني، والسلام عليكم ورحمه الله.